قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتجددة والمتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، التي نتحدث فيها عن أصحاب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ومع صحابي جديد. هذا الصحابي الذي كان يعد في وقت من الأوقات سدس الإسلام، حيث إنه من الأوائل الذين أسلموا. لم يكن حرا، إنما كان عبدا رقيقا عند البشر، ناهيك عن عبادته لله سبحانه وتعالى وكونه عبدا لله سبحانه. هذا الصحابي الجليل سيدنا خباب رضي الله عنه وأرضاه. كان يقول عنه سيدنا علي بن أبي طالب: رحم الله خبابا فقد أسلم راغبا وهاجر طائعا وعاش مجاهدا. تبدأ قصتنا معه بعد أن نتكلم عن فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إذ إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. مضت أم أنمار الخزاعية إلى سوق النخاسين الذي يباع فيه العبيد في مكة. كانت تريد أن تبتاع لنفسها غلاما تنتفع بخدمته وتستثمر عمل يديه. طفقت تتفرس في وجوه العبيد المعروضين للبيع، فوقع اختيارها على صبي لم يبلغ الحلم. رأت في صحة جسده ومخايل النجابة البادية على وجهه ما أغراها بشرائه، فدفعت ثمنه وانطلقت به. وفيما هما في الطريق، أم أنمار الخزاعية ومعها هذا الغلام التفتت إليه وقالت: ما اسمك يا غلام؟ قال: خباب. قالت: وما اسم أبيك؟ قال: الأردت. قالت: ومن أين أنت؟ قال: من نجد. قالت: إذن أنت عربي؟ قال: نعم، ومن بني تميم. قالت: وما الذي أوصلك إلى أيدي النخاسين في مكة؟ قال: أغارت على حينا قبيلة من قبائل العرب، فاستاقت الأنعام وسبت النساء وأخذت الذراري، وكنت في من أخذ من الغلمان، ثم ما زالت تتداولني الأيدي حتى جيء بي إلى مكة وصرت في يدك. أعجبت به. بعد أيام دفعت به أم أنمار إلى قين من قيون مكة، والقين كان اسم يطلق على الحداد الذي يعمل في الحدادة وصناعة السيوف في مكة. فدفعت به إلى أحد الحدادين في مكة ليعلمه صناعة السيوف. فما أسرع أن تعلم هذا الفتى الذكي الحاذق الصنعة وتمكن منها أحسن تمكن. ولما اشتد ساعد سيدنا خباب وهو طفل صغير ما زال، وصل صلبه وصلب عوده، استأجرت له أم أنمار دكانا واشترت له عدة، وجعلت تستثمر مهاراته في صنع السيوف. بدأ يشب وقد تمكن من هذه الصنعة، فاشترت له دكانا ليعمل فيها بنفسه. ولم يمض غير قليل من الزمن حتى اشتهر اسم سيدنا خباب رضي الله عنه في مكة، وجعل الناس يقبلون على شراء سيوفه لما كان يتحلى به رضي الله عنه
من الأمانة والصدق وإتقان الصنعة، وكل هذا نحن نتكلم قبل الإسلام. وكان سيدنا خباب على الرغم من فتائه يتحلى، أي من شبابه وحذاقة سنه، يتحلى بعقل الكلمة وحكمة الشيوخ. كان بليغا حكيما في كلامه. كان إذا ما فرغ من عمله وخلى إلى نفسه كثيرا ما يفكر في مجتمع الجاهلية، في مجتمع قريش الذي غرق في الفساد من أخمص قدميه إلى قمة رأسه، ويهوله ما ران على حياة العرب من جهالة جهالها وضلالة عمياء ألبست على الناس أو ألبست على الناس. كان هو نفسه أحد ضحاياها. كان يقول: لا بد لهذا الليل من آخر. وكان يتمنى أن تمتد به الحياة ليرى بعينيه مصرع الظلام ومولد النور كما يصف المؤرخون، أي نور الجاهلية. لم يطل انتظار خباب رضي الله عنه وأرضاه كثيرا، فقد ترامى إليه من بعيد أن خيطا من النور قد تألق في فم فتى من فتيان بني هاشم يدعى محمد بن عبد الله. مضى إليه وسمع منه فبهره لآلئه وغمره سناه، فبسط يديه إليه ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك يا محمد عبده ورسوله. هذه كانت بداية إسلام سيدنا خباب بن الأرت، بعد أن كان يتأمل في مجتمع الجاهلية ويرى جهالها وجاهليتها وعمياءها. كان ينتظر النور فإذا بالنور قد وصل إليه، لأن الله تعالى أراده. فكان سادس 6 أسلموا على ظهر الأرض كما قيل، حتى قيل مضى على خباب وقت وهو سدس الإسلام. لكن العجيب أن سيدنا خباب وهو عبد رقيق عند سيده لم يكتم إسلامه عن أحد. ما لبث أن بلغ خبره أم أنمار سيدته، فاستشاطت غضبا وغيظا وصحبت أخاها، وكان اسمه سباع ابن عبد العزة. اصطحبت أخاها سباع ولحق بهما جماعة من فتيان خزاعة، ومضوا جميعا إلى خباب فوجدوه منهمكا في عمله. فأقبل عليه سباع قال له: لقد بلغنا عنك نبأ لم نصدقه. قال: ما هو؟ قال: يشاع أنك صبئت وتبعت غلام بني هاشم، يقصد دين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، دين الإسلام. وكلمة صبئت يقصد بها الكفر وسوء، وخرجت عن دينك. فحينها قال له سيدنا خباب في هدوء: ما صبئت، وإنما آمنت بالله وحده لا شريك له، ونبذت أصنامكم، وشهدت أن محمدا عبد الله ورسوله. فما إن لامست كلمات خباب مسامع سباع ومن معه حتى انهالوا عليه وجعلوا يضربونه بأيديهم ويركلونه بأقدامهم ويقذفونه بما يجدون وما يصلون إليه من المطارق وقطع الحديد، حتى هوى رضي الله عنه وأرضاه إلى الأرض فاقد الوعي والدماء تنزف منه. سرى الخبر في مكة بينما جرى بين خباب وسيدته أم أنمار. سرى هذا الخبر في مكة كما يقال سيران النار في الهشيم. ذهل الناس، كيف يجرؤ عبد رقيق عند سيدته أن يجاهر بإسلامه دون خوف؟ ولم يكونوا قد سمعوا بهذا من قبل لأحد. وقف بين الناس يعلن إسلامه بمثل هذه الصراحة والتحدي. اهتز شيوخ قريش لأمر خباب، ما كان يخطر على بالهم أن يكون غلام عبد رقيق يفعل هكذا وهو لا عشيرة له تحميه ولا عصبية تمنعه وتؤويه.
كيف وصلت به الجرأة إلى هذا؟ وجهر بسب آلهة قريش وسفه دين آبائها وأجدادها. حينها أيقنت قريش أن هذا اليوم له بعده، له ما بعده، بمعنى أن هذه البداية، إذن سيكون هنالك خطر عظيم على آلهتها. فشعرت بهذا قريش، ولم تكن على خطأ في هذا التفكير. فعلا إن دينها في خطر، لأن النور سيأتي ويجلي ظلام دينها وأصنامها. فأغرت جرأة خباب كثيرا من أصحابه على أن يعلنوا إسلامهم أيضا. فهذا الخبر حينما زاع وشاع جعل العبيد يتقوون على أن يجهروا بإسلامهم، فطفقوا يصدعون بكلمة الحق واحدا بعد آخر. اجتمع سادة قريش عند الكعبة، وعلى رأسهم أبو سفيان بن حرب، والوليد بن المغيرة، وأبو جهل بن هشام، وجعلوا يتذاكرون ويتناقشوا في شأن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفي شأن أصحابه. فرأوا أن أمره أخذ يزداد ويتفاقم يوما بعد يوم وساعة إثر ساعة، فعزموا على أن يحسموا الداء قبل استفحاله كما في ظنهم، وقرروا أن تثب كل قبيلة على من فيها من أتباعه، وأن تنكل بهم أي تلحق بهم أشد العذاب حتى يرتدوا عن دينهم أو يموتوا. كان هذا قرار اجتماع زعماء الطغاة الظالمين. وقع على سباب أو وقع على سباع بن عبد العزى وقومه عبء تعذيب سيدنا خباب، فكانوا إذا اشتدت بهم الهاجرة، ويقصد بالهاجرة منتصف النهار أي وقت الظهيرة أشد الحرارة، وغدت أشعة الشمس تلهب الأرض إلهابا، أخرجوه إلى بطحاء مكة أي إلى صحراء مكة، ونزعوا عنه ثيابه، وألبسوه دروع الحديد، ومنعوا عنه الماء، حتى إذا بلغ منه الجهد كل مبلغ أقبلوا عليه وقالوا بعد كل هذا التعذيب يسألونه: ما تقول في محمد صلى الله عليه وسلم؟ فيقول: عبد الله ورسوله، جاءنا بدين الهدى والحق ليخرجنا من الظلمات إلى النور. فيوسعونه ضربا ولكما، ثم يقولون له: وما تقول في اللات والعزى؟ فيقول: صنمان أبكمان لا يضران، أصمان لا يضران ولا ينفعان. فيأتون بالحجارة المحمية أو المحماة ويلصقونها بظهره ويبقونها عليه حتى يسيل دهن كتفيه رضي الله عنه وأرضاه. عانى أشد المعاناة من قريش، بل إن أم أنمار أيضا سيدته لم تكن أقل قسوة من أخيها سباع على سيدنا خباب، فقد رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة يمر بدكانه ويكلمه، فجن جنونها لما رأت ذلك، وأخذت تجيء إلى خباب يوما بعد يوم فتأخذ حديدة محماة محمية أو محمية من النار، يعني فيها من النار منفوخ فيها، وتضعها على رأس سيدنا خباب حتى يدخن رأسه ويغمى عليه رضي الله عنه وأرضاه، وهو يدعو عليها، يدعو الله تعالى عليها وعلى أخيها. ولما أذن الرسول عليه الصلاة والسلام لأصحابه بالهجرة إلى المدينة تهيأ سيدنا خباب للخروج، غير أنه لم يبارح مكة إلا بعد أن استجاب الله دعاءه على أم أنمار. ألم يكن يدعو عليها وعلى أخيها؟ فاستجاب الله دعاءه فيها. ما الذي حصل؟ أصيبت أم أنمار هذه الظالمة، أصيبت بصداع لم يسمع بمثل آلامه قط، مرض تفردت به، صداع لم يسمع بمثل آلامه قط، كانت تعوي من شدة الوجع كما تعوي الكلاب كما يقول المؤرخون. قام أبناؤها يستطبون لها في كل مكان، أي يبحثون عن الأطباء،
من يعالجها ويكشف عنها مرضها في كل مكان، حتى قيل لهم إنه لا شفاء لها من أوجاعها إلا إذا دأبت على كي رأسها بالنار. ما الحل؟ أن تكوي رأسها بالنار كما كانت تفعل مع سيدنا خباب ابن الأرت رضي الله عنه وأرضاه، فجعلت تكوي رأسها بالحديد المحمي أو المحمي على النار، فتلقى من أوجاع الكي ما ينسيها ألم الصداع. وقعت بين ألمين، ألم الكي وألم الصداع، فكان عقابها في الدنيا قبل الآخرة بمثل ما فعلت وظلمت وقهرت به سيدنا خباب بن الأرت رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بعد أن هاجر سيدنا خباب بن الأرت رضي الله عنه وأرضاه إلى المدينة، ذاق في كنف الأنصار رضي الله عنهم طعم الراحة التي حرم منها دهرا طويلا في مكة، وقرت عينه بقرب نبيه صلوات الله وسلامه عليه دون أن يكدره مكدر أو يعكر صفوه معكر. شهد مع الحبيب صلى الله عليه وسلم غزوة بدر وقاتل تحت رايته، وخرج معه أيضا إلى غزوة أحد، فأقر الله عينه في تلك الغزوة برؤية سباع بن عبد العزى أخي أم أنمار الذي كان يعذبه، وهو يلقى مصرعه على يد أسد الله حمزة ابن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه وأرضاه. ثم امتدت به الحياة سيدنا خباب إلى أن أدرك خلفاء الرسول صلى الله عليه وسلم الراشدين، من؟ الأربعة، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعاش في رعايتهم جليل القدر نبيه الذكر معززا مكرما بين الصحابة رضي الله عنهم. دخل ذات يوم على عمر بن الخطاب رضي الله عنه في خلافته، فأعلى عمر مجلسه وبالغ في تقريبه منه، وقال له: ما أحد أحق منك بهذا المجلس غير بلال، ليس لأحد أن يجلس هذا المجلس إلا أنت، وأولى منك بلال فقط. ثم سأله سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه عن أشد ما لقي من أذى المشركين، ما هو أشد ما لقيت من أذاهم وتعذيبهم لك؟ فاستحيا سيدنا خباب بن الأرت أن يخبر سيدنا عمر، لكن سيدنا عمر ألح عليه، فلما ألح عليه أزاح رداءه عن ظهره، كشف الرداء عن ظهره، فجفل سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه مما رأى. قال له: كيف صار ذلك؟ ما الذي رآه؟ فقال سيدنا خباب: أوقد المشركون حطبا لي حتى أصبح جمرا، ثم نزعوا عني ثيابي وجعلوا يجرونني عليه حتى سقط لحمي عن عظام ظهري، ولم يطفئ النار إلا الماء الذي نز من جسدي. الله أكبر! جمر من النار شد عليه وزحف به، جر عليه سيدنا خباب رضي الله عنه وأرضاه. أي عذاب هذا لقاه رضي الله عنه وعن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن هذا قد تغير وتبدل تماما بعد أن صار في المدينة المنورة، وبعد أن صار في كنف الأنصار وكنف أصحاب الحبيب صلى الله عليه وسلم، حيث إن الله فتح عليه وجعل يعوضه في الدنيا، حيث إنه اغتنى في الشطر الأخير من حياته بعد أن مر بحياة فقر شديد. ملك ما لم يكن يحلم به من الذهب والفضة، أعطاه الله المال، غير أنه تصرف في ماله على وجه لا يخطر على بال أحد. كيف ذاك؟ عنده أموال، لكن ماذا فعل بها؟ وضع دراهمه ودنانيره في موضع من بيته، مكان في بيته يعرفه ذو الحاجات من الفقراء والمساكين، يعرفون الناس أن ماله هنا، ولم يشدد عليه رباطا، أي لم يخبئه أبدا، ولم يحكم عليه قفلا، ولم يقفل عليه خزانة أو كذا أبدا،
فكان ماذا يحصل؟ كانوا يأتون داره أي من الفقراء والمساكين وذوي الحاجات ويأخذون منه ما يشاءون دون سؤال أو استئذان، دون أن يسألوا سيدنا خباب أو يستأذنوا، يدخلون فيأخذون المال ويخرجون ما يحتاجون ويمضون، وكأنه بيت مال للمسلمين. هذا كان حال سيدنا خباب ابن الأرط رضي الله عنه وأرضاه في ماله رضي الله عنه. ومع ذلك ومع كل هذا التصدق وفعل الخير إلا أنه كان يخشى أن يحاسب على ذلك المال، كان يخشى كثيرا أن يحاسب عليه أو يعذب بسببه، حيث إن جماعة من أصحابه حدثوا عنه رضي الله عنه قالوا: دخلنا على خباب في مرض موته فقال: إن في هذا المكان 80,000 دينار، الآن في بيتي هنا 80,000 دينار، والله ما شددت عليها رباطا قط، ما خبأتها ولا منعت منها سائلا قط. ثم بكى رضي الله عنه وأرضاه. قالوا: ما يبكيك؟ قال: أبكي لأن أصحابي مضوا، يقصد ما بقي من الصحابة، ما ذهب من الصحابة وسبقه إلى رحمة الله. قال: أبكي لأن أصحابي مضوا ولم ينالوا من أجورهم في هذه الدنيا شيئا، وأنني بقيت فنلت من هذا المال ما أخاف أن يكون ثوابا لتلك الأعمال، أي أخشى أن يكون هذا المال هو ثواب لعملي الذي عملته فيما قبل فلن أوفى أجري يوم القيامة، هو يخاف ذاك. لكنه رضي الله عنه وأرضاه لم يمت إلا وهو يحسن الظن بالله، إنما هو يخاف من ذنوبه وأي سوء أعمال بالنسبة له أمام ضعفنا نحن المسلمين في هذا الزمن، وأمام ذنوبنا نحن وتقصيرنا وعجزنا، وفوق هذا تكبرنا ورضانا بما نصنع. أكبر المصائب التي وقعت بها أمتنا، بل من أكبر المصائب التي وقعت بها أمة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الرضا عن النفس. حينما ترضى عن نفسك بقليل من الأعمال صالحة، قد تكون صالحة في ظاهرها، لكن هل تعلم أنها قبلت أو لا؟ هذا الرضا عن النفس هو أوردنا المهالك في زماننا، فصار كثير من الناس من يتباهى ويقول: ماذا تظنني؟ أنا بفضل الله في كل سنة أخرج الزكاة، وكأن الزكاة هي نفل يفعله، هي واجب فرض عليه، أمانة في عنقه يجب أن يؤديها، هي حمل عليه. وانظر في المقابل إلى سيدنا خباب، ماله تركه مكشوفا للناس، من يأتي يريد أن يأخذ، بينما نرى في زماننا من يتباهى ويقول: إنني أدفع الزكاة في كل عام، وما علم أنه وجب عليه كما يقول الفقهاء والعارفون بالله. لو أن المنفق لزكاته أو المتصرف لزكاته علم ما عليه من المال وما يترتب عليه يوم القيامة لكان حريا به أن يتشكر أو يشكر الفقير لأنه يرضى أن يأخذ مال زكاته. الزكاة للمال طهارة، الزكاة من الطهر، من التزكية، من التطهير، فزكاة المال أي تطهير المال، وهذا المال الذي تخرجه زكاة إنما هو لتطهير مالك، أي أنه شيء من قذارة مالك تعطيها للفقير، فعليك أن تشكره لأنه يقبل منك هذا، كما ذكر ذلك العلماء والعارفون بالله. ولما لحق سيدنا خباب رضي الله عنه وأرضاه بجوار ربه، وقف أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه على قبره، ثم قال: رحم الله خبابا، فقد أسلم راغبا وهاجر طائعا وعاش مجاهدا، ولن يضيع الله أجر من أحسن عملا. هذا كان كلام سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه في حق سيدنا خباب بن الأرط رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أحبتي في الله، مع قصة سيدنا خباب بهذا نكون قد وصلنا لنهايتها،
لكن حديثنا عنه والله له لذة وطعم، مواقف جميلة، نباهة وذكاء وإيمان وتقوى وإتقان للعمل. قل ما شئت إذا أردت أن تراجع صفات سيدنا خباب بن الأرت من الناحية العملية أو المعاملاتية التي يعامل بها الناس، أو من الناحية الإيمانية وصدق إيمانه بالله سبحانه وتعالى، صفات ولا أعظم. إذا أردنا أن نتأمل في موقفه قوله للحق، مع أنه كان يستطيع أن يكتم إيمانه، لكنه أراد أن يكون جاهرا بكلمة الحق، كما قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيد الشهداء حمزة رضي الله عنه وارضاه، ورجل قام إلى ملك ظالم فنهره فزجره فقتله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. كلمة الحق كما قال صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: كلمة حق عند سلطان جائر. هذا جهاد، هو أراد أن يجاهد بكلمته قبل أن يجاهد بجسمه رضي الله عنه وأرضاه، ثم بعد ذلك شرف الجهاد في غزوة بدر وأحد. هذا هو سيدنا خباب. مواقف والله منها دروس، إتقان للعمل، اشتهر في الجاهلية بإتقان العمل والصدق والأمانة. هذه الصفات تقتضي أن يكون بعد ذلك مؤمنا إن كان عنده تعصب، وهذا ما حصل. لم يكن إلا رجلا عاقلا يتأمل في مجتمع الجاهلية فرأى فيه الضلال، فحق له أن يرى نور الحبيب صلى الله عليه وسلم الذي جاء به، نور الهداية مع الحبيب صلى الله عليه وسلم، وأن يسلم له رضي الله عنه وأرضاه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجعلنا سبحانه نقتدي بآثارهم رضي الله عنهم، ونتخلق بأخلاقهم، ونتحلى بسيرتهم رضي الله عنهم جميعا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة القى